أنت تتحدث عن الشعب اليمني. من المؤكد أنك رأيت هذه الصور الفظيعة، وهذه إحداهم. هذه فتاة في 18 من عمرها، وهي على حافة المجاعة كما ترى. دعني أسألك سؤالا، هناك محاصرة لمناطق مختلفة يقوم بها كلا الطرفان، لأن هناك مساعدات إنسانية عالمية لا تستطيع الدخول إلى هناك في الوقت المناسب، وإذا دخلت المساعدات فهي تمر بعد اختلاسها واستخدامها وبيعها، ويربح منها أفراد. هذه الصورة هي النتيجة. قد تكون هذه الصورة أخذت في تعز. تعز مدينة محاصرة من قبل الحوثيين، وقد ينسى الناس تعز ولا يفكرون فيها، لكنهم يخدعون بصورة كهذه. لكنك تعلم أن هذه إنسانة حقيقية، أم أنك تشكك بحقيقة هذه الصورة؟ أين التقطت هذه الصورة؟ هذا لا يهمني. نحن نتحرك في اليمن كي نمنع حدوث حالات كهذه، ولكي نعطي اليمنيين حقوقهم بالمعاملة الجيدة. هل تقول أن الحرب التي تقودها ستوقف حدوث هذا؟ هناك بلاد كاملة فيها أفراد مثل هذه المرأة مخطوفة من قبل جماعات مجرمة تريد فرض قوتها بصرف النظر عما سيكلفها ذلك. هل تتحمل أي مسؤولية على الإطلاق؟ لأنه من الواضح كما قلت هناك حصارات تقام من قبل الطرفين. لا، هذه مسؤولية المجتمع الدولي. إذا لم نتدخل باليمن فسنصبح جميعا مسؤولين. نحن نطلب من المنظمات الإنسانية الذهاب إلى تعز اليوم. سوف أقول لكاميراتكم، من يريد الذهاب إلى تعز لحل مثل هذه الأزمات الإنسانية سنستقبله غدا. أين هم من اليمن؟ للأسف هم بعيدون جدا. General Ahmad Asiri, thank you very much indeed for joining us. Thank you very much.